السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد وبحلقة جديدة من قناة عبد الصمد العراق. لا تنسون لايك والاشتراك في القناة حتى يوصلكم كل شي جديد. وطبعا شباب، هسه نعلمكم شلون تخلي من احد جديد عليك ينطق اسم المتصل. مثلا اتصل عليك ابو حسين، يتصل بك فلان فلان. طريقة سهلة، لا برامج ولا كل شي تحتاج. تدخل على نقطة اتصالات، تضغط على ثلاث نقاط، دوس الضبط. هنا راح يطلع عليك، تدوس خدمات إضافية. هسه راح تصير وراح تدوس على هاي إظهار معرف المتصل الخاص بك، تدوس عليها، تدوس دائما. مبروك عليك، راح يتصل عليك المتصل ويقول اتصل بك فلان فلان. لا تنسون لايك واشتراك في القناة حتى يوصلكم كل شي جديد. باي باي، مع السلامة.